السلام عليكم. معكم الفنان التشكيلي تمتام جمال، خريج المدرسة الجهوية للفنون الجميلة بقسنطينة دفعة 2000، اختصاص رسم زيتي. وهذا أول معرض لي في مدينة عنابة، وهذا المعرض تحت عنوان سبوت لايت، بقعة ضوء. معظم الأعمال من تصويري اللي قمت بإنشائها في الورشة، مثلا حي أولمبيا اللي صورته، كنت معدي وحامل معايا آلة التصوير ما بعد العصر، وكانت المنظر جميل مع سطوع الشمس، فقمت بالتقاط الصورة. هذا عمل في الفن المعاصر، وهذا العمل يتحدث على الطوفان أو سفينة سيدنا نوح بالأرقام، عبرت عليها بالأرقام، وهي الواحد الله، الواحد الأحد. هنا هي التوحيد، خاطر مش الواحد، هي الأحد، خاطر كنت تقول واحد ثم كاين اثنين ثلاثة، هو لازم هو الله أحد. أحد معناها واحد فقط، واللي في يده كل شيء، القدر والقدر، ومن كل دابة اثنين في وسط الطوفان. وهذا الأمل تاع البداية الجديدة. كما هذا العمل اللي قمت بإنشائه، الامرأة معوزة، أخذت القيلولة هي والأطفال تاعها. على ذيك أنا قمت بتصويرها بعدة جهات، لكن أنا عجبتني هذه لاسان كما يقولوا، حبيتها بالظهر باه نوصل. هي أسهل حاجة أنك توصل الحالة تاعك تاع الفقر بالوجه، ثم تكون توصل الرسالة سهلة. أما تعود بالظهر هي أصعب حاجة. وكان هناك الضوء مسلط، وكي طاح الضوء طاح على الأولاد مع اللي بلي تاع القش مع الضوء، وخصيصا هذا هو الموضوع تاعي أنا، الأجر تاع الإنسان.